السلام عليكم. عليكم السلام، هلا سجاد. هاي جاي تسوي؟ جاي اسوي اكل غير. شو انت ما صايم؟ لا اخوي، ما صايم انا. هاي رحت للطبيب، الله يجفيك الشر، وطلع بي رمل، فالطبيب وصف لي انه طاني علاج، بنفس الوقت قال لي اشرب مي هواي عمود يروح الرمل. زين اخوي، انت قاعد بالشارع هنا، الصيام رايحة جاية وتاكل. يا اخوي قاعد قايلين تعال اكلوا. زين، وريحة الاكل؟ حسيت خشمه من يجيني. زين، انت ما تخاف من بني ادم، من الله هم ما تخاف؟ ها المريض، ها ومثل سالفتك، الطبيب قال له ما يصير الصوم، تقعد ببيتكم بينك وبين نفسك تقعد تاكل وتشرب، مو قدام الناس الصايمه بالشارع تروح جاية رايحة جاية رايحة تشوفك وهم صيام وانت قاعد تاكل وتشرب بالشارع. ما يصير خويا، غلط هذا الحكي. اخوي غير مريض يعني. اسكت. غير. خويا اسكت. هاي شلون المريض هاي قاعد ببيته ساكي، يطلع يتونس يشوف.